بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في الحلقة رقم 65 من دموع المملكة. عملنا برشا حاجات في الحلقات السابقة، وصلنا لل souvenir رقم 10 اللي هي ولادة ملك الشياطين، بعد ما تم اغتيال الملكة سونيا. خذا الحجرة جانندورف متاع سونيا اللي هي فيها pouvoir متاع ال temps، وزادها من القوة متاعه هو. وبعد لحظة برك خلينا نحيوها خاطر مانيش نعاودوها كلها، نجمو نطبعوها في الحلقة اللي فاتت ولا تلقاها وحدها، عندنا séquence حاطينها وحدها. بعد جاء راورو ومش ينافسوا يا اخي، قتلوا زلدا، الملكة بحاجة ليك. donc ما نعرفوش est-ce que الملكة ماتت والا لا. وتو فهمنا ال séquence نتاع الفيديو اللي ال séquence اللي ديما يوريوها بعد ما نكملوا ال temple، الواحد من القدماء نتاع المنطقة معينة كيما نتاع الجورون نتاع البياف، يقولنا في الحرب نتاع السو راورو ومعاه 6 أخرين اللي هما الأربعة ال prodiges الأربعة نتاع غورون ومتاع البياف ومتاع زوغا ومتاع شو اسمه الآخرين، البياف وجيرودو اللي هما شعب نتاع جانندورف، ومعاهم زوز أخرين اللي هما زلدا وأخت راورو اللي هي مينيغو. تو فهمنا على سونيا ماهيش موجودة في الحرب هذيك لحد الآن. تم اغتيال سونيا حسب الفيديو، لكن زلدا حسب ما قالت في آخر الفيديو قتلوا الملك، قالت للملك إنه الملكة سونيا بحاجة ليك، donc حكاية فارغة باش تقعد تتعارك مع le roi مع جانوندورف في شكله الجديد، في شكله الشيطاني. باهي، نجمو نعرفو التالية هي في شكل الحجرة، اي في شكل الحجرة هذيك ما نعرفوش فين بالضبط. شوفوا بالضبط وين بالله كان قريبة، نحاولوا نعملوها في السيرج. نحاولوا نعملوهم ونرتاحوا منها. كان قريبة، كان مقمرينها، يعني عندنا فيها نقطة مقمرينها وإلا نتجهوا طول الزراع. فيها برشا حاجات، قدمنا خطوات كبيرة لكن مازالت برشا كبيرة، مازلنا ال profondeur، مازلنا ال ciel، مازلنا برشا حاجات، ما تعرفش منين تبدا منين تقص، ما تنجمش تحكم منين تبدا ومنين تقص. ما تنساوش تدعمونا في القناة، كما قلت لكم وصلنا 900، فوق 900، 901 لحد الآن، لحد تسجيل هذه الحلقة ثم 901 مشترك، يعني مازالونا 99 واحد مشترك. احنا ماذا بينا 100 مشترك اخرين، 200 اخرين، ماذا بينا نوصلوا 1000 مشترك. donc كونوا معنا باش نوصلوا 1000 مشترك. الحجرة، الحجرة في أقصى، OK، في أقصى أكلا، في ثنية ما بين أكلا وزراء، اي normalement هوني، normalement في ال zone هذه. اي في ال zone هذه، normalement في ال partie هذه، donc في ثنيتنا، ما يقلقناش به. قعدتناش souvenir اخرى مقمرين، ثم souvenir اخرى مقمرينها هوني، هذيك نعرفوش تاع شنو، مازال الدور نتاعها. الحلقة اللي فاتت كيف عملنا هيكا، عملنا فيها le maximum، انقذناها حق نرجعوا لكوروغو. est-ce que رخصت البوتيك، رخص في الاسوام اللباس ولا ما قالت. غلت في الاسوام خاطر كذا وكذا وكذا وكذا، غاي تم احتلالها من اغتصابها من القراصنة. توا حررناها وعاودنا ساهمنا في البناء متاعها. خلينا نعملو طلع عليهم. شنو ال situation نتاعكم؟ يا سي الميثي نزلت سومة. ترى هذا بالله تصاور اللي عندي est-ce que باش يخاوم ولا لا. خلينا نفسخو. Donc تصاور هذوما، donc تصاور هذوما normalement ça y est نفسخوهم. نقمروهم هكا. عندنا هذي، عندنا هذي، عندنا هذي، وعندنا هذي زادا، وعندنا هذي، وعندنا هذي، وعندنا هذي، هذي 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 لا normalement ça y est هاي نفسخوها. Effacer X. OK باهي. لحظة نمشيو زعما نحلو les quêtes هذوما زوز في Fort de Guerre ولا عطينا 19 l'émission activation grand débat بالشريعة كازات دي بوا هي متاع بين فالسيفيكاسيون داكالا. باهي. نرجعو هكا، نرجعو quête régionale de faire avancer recherche au sujet de la princesse Zelda pourra vous demander de frapper des régions sont encore actuellement victimes. لما زوز ريجيونات مازالوا victimes بال miasme. باهي. Donc نمشيو للخريطة نشوفوا أقرب. هي مازالت لنا الفي هذه ما حلناهاش، لكن مش مشكلة يعني في هذيك ما عنديش واحد. Donc نمشيو لهوني وناخذ الطريق متاعنا لزوغا. Donc ناخذ طريق لزوغا وكهو. ثم sanctuaire في ثنية نعملوه. نستحقوه. نجيبو الحصان. شوف الحصان هذا. C'est la royale. ليكو خوي. Okay، هذا يجيب لنا من Breath of the Wild. وين عاد الهدف نتاعنا؟ كنا نجمو نجيو من هوني وننتقل، لكن يلزمنا نزورو المنطقة هذيا، نعرفوها شنو فيها شنو ما فيهاش، نحاولوا نعترفوا هذيا، نلقاوش في ثنيتنا يعني استراحة نقيموا فيها فيهاش، فهمت؟ كنت نجم نجي من هوني، أما أنا حليت لي tour باش نشوف الخريطة شنو فيها كهو، مش حليت لي tour باش نقصر الأماكن ولا حاجة. شوفوا شنو هون. اها نحاولوا نعملوا، خاطر عندنا حاجة لازم ناخذوه منها. لا هذه خير قبل كل شيء ناخذوا نقويو في فماش حاجة ناكل تفاحة. À part ça نشدو نشدو حاجة équiper بهذي. شنو اخر؟ ما ثم حتى شيء اخر. خليه هذي القوس. واللبس، نلبس اقوى لبسة عنا هي هذه، مو اقوى لبسة عنا هي هذه. En plus عن العنين عمرنا ما استعملناهمش، وهذاك زين نستعملوهم. لا نستعملوا عين يعني. واو واو. مش normal. مش normal. عيطت خاطر بكري. ماهوش normal. باهي donc فماش حاجة هوني normalement. باهي نجيو لل bientôt brisé هذاك خليها. باهي عندنا هذه okay. هذيك باش تبريزي donc خليه تنزوه هذاك اش قلت لكم، مادام نمشيو هكا نجمو نستكشفو المكان على راحتنا. نشوف اللي ثم كروجو. صديقنا هذا لا سيعملنا هذه هاي به ماشي في ثنية صحيحة زعما. okay ثنية صحيحة. هاي جينا الحصان. هاي ال pont هذاك ساي. خلينا نقراها بالله. Colline du Rire domaine Zora Akala. okay احنا ماشيين في الطريق الصحيح. okay يحكينا عجي. ديما شجرة كبيرة. هاي كما قلت لكم يعني ثم برشا حاجات هذوم الكل نخليهم الحلقة كي تبدا حلقة مصيبة. Go logo هوني، شوفوا قريب ولا بعيد. كان جبنا هذيك، كان جبنا معنا الحصان الاخر. مش مشكلة، نقمروها. سامحوني. ثم كنز إن شاء الله يكون كنز محرز. اطلع فوق. نرجع كنا حصير. مشكلة في هذا، مشكلة. اوكي مشي. اختار خاطر عنده électrique، اي سلاح électrique اختار. تم القضاء عليهم كلهم. زيرو. قعدنا كان انت. عند الغنايم. ثم شيء في المنطقة هاي مش تبقى ليه. كورو هذاك خليوه حتى كان باش نهزو باش نخلي الحصان. ماهوش لا يا فرد مرة. نصوروه. الخيمة هذيك فيها اضرب هذاك، اضربه يا نبوه. يا نبوه يا نبوه اضربه خاطر انت نتاعك. يلا يا نبوه خاطر هو عنده المطرقة في ايديه. هذوك مادام عاملين معسكر هون. قالت لي شاي على القتال اليوم مش علاش. مش يتكسر، قاعد نخسر في أسلحتي. باش ناخذ سلاح ولا علاش. نضرب راسي. لازم ناخذك. مادام هوني مادام يحرصوا في حاجة. اوكي باهي. اما هذا ايش يعمل هوني؟ ما نعرفش، كنت نتصور انه ثم حاجة هوني. مش مغارات، عندنا مدة مع المغارات. نتذكرها هذه وقت جيت في Breath of the Wild، جيت مشيرة هذه، جيت هكا الزراء، ما جيتش عن طريق هذا، جيت مشي بالثنية هذه. نتذكر ال centre هذه بالضبط، نتذكر العملية ذيك بالضبط، نتذكرها مليح مليح مليح. أنا عاش نمشي لهم ولا لا؟ لا لا خلي طبعا الثنية الزغاء خير. الحصان باش نخليوه هوني. ثم sanctuaire قريب، ماذا بينا نعملوه. دمنزغ أكلا. صديقنا العملية صحيحة مش تعمل هذيك. ماما هذه normalement هكا ما تطيحش normalement. ما طاحتش. Sanctuaire وين؟ وين بالضبط؟ normalement هوني. نطلعو فوق. باهي كي نلقاو sanctuaire هوني باهي خلينا ثم مغارة، عندنا مدة على المغارة. علاقة، السلاح هذاك لا علاقة. شوفوا السلاح آخر. المشكلة ما عادش عندي سلاحات أخرى. لحظة بركة خلينا ناكلو. المشكلة نخسرهمش هذوكو. معنا برشا الحق. ولا خلينا نحيو. نعملها قنبلة. فرد مرة خفت. Longue épée Zora 8. أنا ونعم به. أهلا من جينا ما نغلطوش. اهي لحظة برك، من أين أتينا ومن أين نخرج؟ هو هك donc جينا من هون يعني. هاك ريخ هارك هارك يا أخي المتخبي غادي. ما نغلطوش. كي نطلع كي نطلع على هذه نغلطو. هذه بالله نحاها. لا محالة احنا كملناها. واحد محصور ولا خفيف. ولا مشقت فيه هو محصور. تبقى لين 200. اوكي يحكي على 200 كيفاش كي ترجع les ennemis الاعداء كل يعاودوا يرجعوا. اوكي اعطاني برشا حاجات. اوكي نزلت نجم اطلع لفوق. عرفتك. هذا هو sanctuaire. هذا خاطر باش نعملو الفيديو التفصيلي. ماوا كوزكا. Bénédiction de Rao. Diamant brut. وسط ال grotte. باقي normalement طارت عنا sanctuaire، donc نجمو نجيو في اي لحظة. وال grotte كملناها. لا est-ce que نوقف هوني، خاطر عملنا نقطة نتاع TP، نجمو نرجعو في أي وقت نمشيو. donc هاكا déjà عندنا تاع sanctuaire. باهي نرجعو للفي هوني نشوفو نجموش نحسنو الملابس نتاعنا، فماش لباس نجمو نحسنوه ونكمل الحلقة نتاع اليوم. ان شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. في ثنيتنا لزوغاء، normalement الحلقة الجاية نوصلو لمنطقة زوغاء، أرض زوغاء، domaine زوغاء هم يقولوا، مقاطعة زوغاء إن شاء الله. فين المهم هاي. هيا سيف سيف. المنطقة هذيا تو ما فركزناها مليح. قاعدوا كان في بالي هذا ما نجمو يتحسنوا. Donc ننهيو حلقتنا تاع اليوم، نخرج من المخرج الوطني اللي لحظة برك، خاطر أنا مهم دخلت. فهمت. OK، فما ثنية أخرى. أيواش هي الثنية هذه. OK déjà تعملها باب تاع بعض. خرجنا هون. باهي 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 باهي. نشكر جو. Donc تو نخليكم هلا، نقول لكم يا لقاء في رعاية الله. غدوة إن شاء الله موعدنا مع نفس التوقيت، دموع المملكة على Let's Play زياد. خليكم اللقاء في رعاية الله.